بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مصور يا مفيد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مهيمن يا عزيز يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حسيب يا بديع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مجيب يا رقيب يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مصور يا مفيد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مهيمن يا عزيز يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حسيب يا بديع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مجيب يا رقيب يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مصور يا مفيد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مهيمن يا عزيز يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حسيب يا بديع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مجيب يا رقيب يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مصور يا مفيد يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مهيمن يا عزيز يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حسيب يا بديع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مجيب يا رقيب يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مصور يا مفيد يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مهيمن يا عزيز يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حسيب يا بديع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مجيب يا رقيب يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.